في الاجتماع. دايرين لي deuxième bureau هنا ولا واش؟ واش صراتي؟ مصيبة كبيرة. مات امك ولا واش؟ على راسك ان شاء الله. صح سيدي، ما قلنا والو. يا راجل حبيت نسقسيك بصح واجبني بلا ما ياك. حتى انا الحكايات اللي فيهم ال malheur هذول ماذا بيا يكونوا قصار في سويد قص قرمط. راك تسمع؟ نسمع والو. هم ما اكثرش ودوك سمعت. non. بابا تيتيت طيط طيط روح بالك من قبحتك. اسمع، نوض تشوف من الطاقة، إذا ما سمعتش تشوف بعينك، نوض. كل واحد يلعب بالطريق ويا. اش بيكم؟ اش بيك انت تصبح انت تزقي؟ هيا دير امك لا من نضرب واحد يكرهك ويا ما نضرب. ها ملي جيت وانت يماك يماك، هذه الدخلة بعد قتلتها. سمعناها شابة شابة. ياها يا درك فهمت. صار بك la crise تاع طوموبيلتي. la crise ها اللي عنده القلب في هذا الدار تردوه مريض. وهذا المرض الله يحفظ هذا دواه قلي، هذا يلزم له قفة سوارد هذا. بابا قلت لها صبري وهي ما t'es bien fait هذه bien fait عليك. هنا ايه هنا نموت يا بنتي خلاص. ها اوف.